محمد رأفت. اهلا يا استاذ محمد. اهلا بحضرتك. كام سنه يا استاذ محمد؟ 23. تمام كويس قوي. ايه مشكله يا استاذ محمد مع حضرتك؟ المشكله يا فندم ان موضوع التكاتك ده يعني ازمه بلوى اتفتحت على المجتمع يعني. طبعا. حضرتك انا اختي انا شخصيا كانت راكبه توك توك. قالت لي وصلني المكان الفلاني. تمام. حضرتك اخت حضرتك كام سنه؟ 18. 18 تمام. اتفضل. فحضرتك ماشي ركبت التوك توك، فقدرا كده واحد صديقي يعني شافها راكبه التوك توك، هو عارفها يعني احنا اصدقاء وقرايب. فالتوك توك ده كان عيل مسجل. كان عيل مسجل راكبه وكان ناوي يخطفها، فقال له اقف يا ابني الواد بيجي بيها. اختي ما شاء الله يعني ما شاء الله فيها عزم، فقعدت تعافر مع الولد لحد ما وقفته. المهم قاموا ماسكين التوك توك وطلبوا الشرطه وخدته يعني. فدي ازمه يعني، مش اي حد يركب توك توك يا جماعه، لا رخصه ولا اي حاجه من الكلام ده كله. وعيل صغير يركب توك توك ويقول لك اتخطف وخدوا منه التوك توك، والكلام الهبل والعبط اللي بيحصل ده ده شغل يعني لازم يكون ليه حاجه لا حدود يعني. طبعا احنا يا استاذ محمد طبعا دي مشكله كبيره جدا، والتكاتك ديت زي ما هي فاتحه بيوت ناس كتير، زي ما طبعا بيسوء استخدامها في بعض الاحيان بيستغلها بعض الاشخاص الغير سويين طبعا في مجتمعنا، وبيضطر ان احنا بنتعرض الى مشكلات كبيره جدا ان كان مع اطفالنا واخواتنا طبعا البنات. واحيانا بتبقى المشكله زي ما حضرتك تعرضتوا ليها كده وتم حلها والحمد لله. تم نجاة طبعا اختنا، ولكن طبعا في بعض الاحيان بيضطر ان الامور لا قدر الله بيحصل فيها مشاكل كبيره جدا. بيحصل بقى تطورات يا فندم. حضرتك يا فندم انا بقول لك ستر ربنا والله ان صاحبي ده شافها. ده ستر ربنا. لا لما هي ما كانتش تعرف، لما هي شافت صاحبي بيقول الواد اقف يا ابني انت رايح بقى فين؟ انا الواد جاري. فدي ازمه كارثه يعني، لو ما كانش الحق لا قدر الله كان حصل اي جنايه. وطبعا حضرتك لما هو قال انت رايحه فين وهو جرى بالتوك توك، فطبعا هي اكتشفت في اللحظه ديت ان الموضوع ده موضوع خطر. هي بنت ترجمت، قعدت تقاوم مع الولد يعني لدرجه ان هي خنقته عشان يقف التوك توك. الثاني كان معاه الموتوسيكل جري وراه وجابه، والناس اتلمت مسكوه كتفوه لحد ما الحكومه جت. فدي شغلانه لازم يعني مش لازم يكون فيها حدود ويكون فيها مش اي حد يركب توك توك. واحد عاقل مرخص مش اي حد. انت سامحني النهارده عيل 12 سنه وكان معاه توك توك ورايح وجاي فيه. واحيانا يقول لك ده فلان ده واحد ذبح وخد منه التوك توك. فهي بقت خاصه في الارياف، حضرتك القصه دي في المدينه. تمام. خاصه في الارياف بيحصل مشاكل وبلاوي. يجي مثلا يقول لك ده فلان ده واحد ذبح واحد عشان ياخد منه التوك توك. جنايه، لان اي حد مستوعب ان هو لما ياخد التوك توك هيشتغل عليه، ولكن لو لقى رجل اخته زي العربيه مستحيل حد يعمل كده. طبعا واللي بيبقى في اعتقاده طبعا اللي هو السارق ان هو حتى لو هياخد التوك توك هيبيعه، لو حتى هيجيب له اي مبلغ قليل المهم ان هو هيستفاد. وعزك الله المدمنين بقى بياخدوا التوك توك يبيعوا ان شاء الله يجيب لي حتى بضاعه. هو الادمان هو اللي بيسيطر عليه. تمام. طبعا احنا حضرتك اتفضل سيادة اتفضل. فحضرتك العمليه لازم يكون لها تقنين يعني، لان كده الصراحه الموضوع قله ادب جامد يعني. لان مع احترام النهارده اختي ربنا سترها عليها، بكره ممكن واحده ثانيه محدش ياخد بالها تغتصب لا قدر الله يحصل جنايه. سامحني بقى ممكن واحد يعمل جنايه لو يجيب صاحب التوك توك يقتله توصل لحاجه اكتر. والله يا استاذ محمد احنا بننصح طبعا نسائنا وبناتنا، لان طبعا لابد من وضع حدود صارمه للامور ديت، ولكن طبعا الدوله يعني مش هتعرف انها تتعامل مع جميع فئات التوك توك نفسها، او طبعا هي على قدر الامكان بيحاولوا من الحد من التكاتك، ولكن احنا دايما بنحط نصايح معينه بالنسبه لبناتنا واخواتنا، لان احنا النهارده معلش احنا اي بنت بتبقى واقفه في الشارع بتشاور لاي توك توك. تمام بالظبط. انا النهارده بنصح بنتي تمام او اختي النهارده لما تيجي تركبي توك توك الاول يبقى لها نظره في الشخص اللي بتشاور له. يعني النهارده ما تجيش مثلا كبنت اشاور للشخص نفسه راكب توك توك ومثلا شكله وحش او يبدو عليه ملامح الاجرام. اكيد بتبان في الوش. بالظبط. ما اجيش النهارده اركب برضو مع سواق توك توك طبعا عامل زينه كتير في التوك توك ومعلي الكاسيت زياده عن اللزوم
وطبعا البنت او الواحده الست بتفرح ان مثلا انها هتركب التوك توك وهيبقى فيه اغاني، او بالذات البنات اللي هي المراهقه او الاطفال الصغيرين بيفرحوا. ولكن دي طبعا لها مساوئ وعيوب، لان النهارده لو انا كبنت صغيره او كسيده بركب التوك توك وطبعا هو مشغل اغاني او الكاسيت بصوت عالي جدا، حتى لو هي بتحاول ان هي تستغيث او بتستنجد باي حد، علو الكاسيت نفسه مش هيخليه يبقى صوتها واضح لخارج التوك توك وللناس اللي حواليها، ومش هيعرف الناس يسمعوا طبعا استنجادها بيهم. صحيح بالظبط. النهارده انا ببص برضو للتوك توك، انا لو شايف ان التوك توك ما عليهوش نمر او باين عليه ان هو مش مرخص، فانا برضو ان انا بحاول ان انا اتجنب مثل هذه الظاهره او الشخصيات العابره ديت، اللي هي بتحاول ان هي بتستخدم وسيله اكل عيش لبعض الاشخاص اللي هم طبعا اخنى عليهم الظهر بمعنى صح، او الدنيا جت عليهم. فعلا احنا بنقول ان في عناصر موجوده طبعا في المجتمع بتحاول ان هي تاكل اكل عيش عن طريق التوك توك. اكيد هو لجأ يا عيني. شغلانه التوك توك ما شغلانه مثلا ان هي مثلا يفتخر فيها، ده هو يا عيني شغالها عشان يجيب قوت عياله اخر اليوم. تمام. ده مضطر. لذلك يا فندم حضرتك فعلا انا انصح اخواتي وامي وبناتي والكلام ده كله ان اللي عنده بنت ينصحها، يا بنت مش اي حد تركبي معاه. فعلا دي مسؤوليه. لو لقيت راجل كبير عاقل وراجل تركب معاه. تمام. باين عليه وعلى وجهه النور تركب معاه. سامحني مع احترامي، انا كشاب اهوت، مش هقول لك كواحده، انا كشاب اهوت بركب توك توك. يبقى عيل قليل الادب بيشغل اغاني، يا ابني وطي، ده يقول لك لا ده كان عاجبك، ده كان عاجبك ولا مش حد، ده انا راكب بفلوسي. بالظبط. شويه مراهقين عيال وبنات الادب ما شافوش تربيه. تمام. تربيه تكاتف. وسامحني مع احترامي. اتفضل. والله العظيم والله على طول شهيد، انا ماشي انا وواحد صاحبي في المكنه من كام يوم. ماشيين على سرعه بطيئه جدا، فجاه توك توك طلع علينا. تمام. وقعنا تحت كان من لطف ربنا. جسمه كانت هتنكسر. نط من على التوك توك من على المكنه وطلع نط انا كمان. تمام. كل اللي ربنا شويه عيال مش عايزين اساسا. بالظبط. على الطريق ويموتهم ويعملوا ده شغل ايه التربيه؟ في عيال صغيرين ماشيين في الشارع في كده، فلازم يكون في تقنين ويكون في مش اي حد يكتب له. مش اي حد فينا مش اي حد فينا كان عايز يستطيع نفسه. وطبعا واحد شغال قران او راجل شايف اكل عيشه وراجل شايف وشه عليه النور اركب معاه، واحد تاني شكله مش مظبوط ما ركبش معاه، ساعتها الموضوع هيتقلب بنفسه. بالظبط. الحكومات مش هتخش في كل حاجه. حضرتك طبعا اللي هي الاصناف او طبعا الشخصيات او العناصر اللي طبعا التعامل معاها تعامل سام بمعنى صح، والحد او الاختصار للاشخاص طبعا بمختلف المراحل السنيه والعمريه، الاختصار بالتعامل مع الشخصيات ديت. لما انا اشوف مثلا شاب طبعا حاطط السيجاره بقه ومشغل اغاني وماشي بسرعه طبعا جنونيه، انا ما احاولش انا كبنت ان انا اشاور له وان انا اركب معاه. صحيح عشان لو الواحد راجل كبير شكله رايح يحارب على اكل عيشه بالحلال، اركب معاه راجل زي والدي هيحافظ عليا كبنت وكشاب في نفس الوقت. انت راكب دماغك مش مسؤوليه حاجه مؤتمن. وبرضه من حضرتك برضه احنا بنحاول ان احنا نوجه برضه رساله لكل اب وام وكل شاب طبعا ليه اخته بيخاف عليها، ان احنا طبعا انها ما يجيش او ما ينفعش ان احنا نيجي مثلا في وقت متاخر، بناتنا مثلا بتطلع او اخواتنا وتطلع يركب التوك توك في وقت مثلا متاخر او وقت بدري جدا اللي الامور فيه طبعا او عمليه السير على الطريق بتبقى بسيطه او نسبتها بسيطه طبعا للاشخاص الموجودين على الطريق. طبعا دي مشكله كبيره جدا مما يسمح لوجود افعال شيطانيه. الغرض من انا وفي نفس التوقيت انا النهارده راكبه توك توك، انا حتى لو هو وشايفه خط سيري في طريق معين وشايفه التوك توك دوت بيحاول ان هو يتجه اي اتجاهات طبعا، والمبرر بتاعه يقول لك اصل انا بختصر الطريق، اصل انا في مشكله عندي. لا، يا اما انت هتمشي في الطريق ده اللي هو الطبيعي اللي انا عارفاه وبمشي فيه على طول، يا اما تنزلني، لان طبعا بتحصل مشاكل كبير جدا، لان طبعا بيبقى الاماكن الجانبيه والمتطرفه وبالذات في بعض القرى والمدن البسيطه جدا بتبقى حسن النيه دايما متوفر، ومن هنا بتبدا مشكله. صحيح. فطبعا لازم يكون في توعيه، كل واحد اخته بنته وزوجته اهل بيته، يا جماعه التاخير طالع نفسه خلاص، انا ما اتاخرش برضه.
تمام حاجه مش اي حد يركب معاه. تمام مش اي حد يركب معاه، لان الموضوع بصراحه يعني بقت حاجه سيئه جدا جدا جدا، وربنا يستر بينا، بقت حاجه يعني فوق الفظيعه، فربنا يستر بينا. طبعا نشكرك جدا يا استاذ محمد طبعا لتواصلك معنا في البرنامج وطرح مشكلتك، وان شاء الله تكون التوعيات دي وصلت طبعا لابنائنا ولكل بيت داخل مصر، عشان طبعا نتفادى بعض الامور اللي ممكن تكون احيانا، لان اللي الغلطه بتبقى لحظه والندم سنين. صحيح. اشكرك جدا يا استاذ محمد معانا في البرنامج. اشكرك جدا. ربنا ينفع بيكم ان شاء الله. اشكرك جدا. اتفضل يا استاذ محمد. اتفضل. السلام عليكم. مع الف سلامه. طبعا حضراتكم يا جماعه احنا بنطرح مشكله من المشكلات اللي هي طبعا كان ممكن الاستاذ محمد واخته اللي طبعا صاحبه المشكله كانت ممكن تتعرض لمشكله كبيره جدا وموقف صعب، لان النهارده حصل ان صديقه واجه التوك توك وعرف يوقفه ونزل البنت، وهي طبعا قاومت معاه. طبعا في بنات ضعيفه ما تعرفش تقاوم وما تعرفش ان هي ربنا سبحانه وتعالى هو بالرعايه الالهيه هو نجاتها. طبعا بنوصل لبعض الاحيان ان نجد ان اطفال او فتيات تقول لك متغيب او متغيبه. طبعا الامور دي كلها بتبقى برضو ورا هذه الكوارث، او برضو عن طريق يعني عنصر من العناصر السيئه اللي احنا بنقابلها في المجتمع بتاعنا. فاحنا على قد ما احنا بنحاول ان احنا نستند طبعا على القانون وعلى الشرطه وعلى المباحث طبعا في التصدي لمثل هذه العناصر السيئه، احنا دايما لازم نعمل توعيه لنفسنا، ونحاول ان احنا دايما نكون مستعدين بتوعيتنا لاولادنا عشان نقدر ان احنا ننجو من مثل هذه الشخصيات الغير سويه. طبعا احنا قلنا حاجات كتير، يا ريت ننبه بعض، نوعي بعض، ونقتصر حلقتنا على المكالمة، لأن طبعا المشاكل اللي من النوع ده طبعا موجودة وكتير، لكن احنا بننصح كل أبنائنا وأخواتنا بالنصايح اللي قلنا عليها، ويا ريت الحذر ثم الحذر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.